السلام عليكم. الا كانت هذه اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش الضغط على جيم وعلى المربع الاحمر صابوني وسبسكرايب للاشتراك في القناه والتوصل بكل جديد. اليوم غنعطيكم واحد الفكره مجنونه جربتها في هذه العطله هذه. هي انني مشيت لواحد العروبيه، واحد القريه باديه، وهذه القريه فيها واحد الواد. الشرط الاساسي هو ان هذا الواد يكون جاري، ما يكونش راكد، ما يكونش حابس. لما مشينا تما اشنو قال لي راسي ناخذ داك الطين اللي كاين بين دوك الاحجار اللي تما، وجربته على يدي، درتو على يدي واحد شويه، خليته حتى نشف وغسلته، والصراحه كانت النتيجه رائعه جدا. فقررت انا والاخت ديالي اننا نطبقوا هاد الطين هذا اللي وسط الماء، ماشي اللي في الجناب ديال الماء، طبقناه على الوجه ديالنا وعلى يدينا وخليناه حتى نشف واحد شويه، من بعد غسلناه ودهناه بكريم مرطب. الصراحه النتيجه ممتازه وما غاديش طيح لكم على بالكم. اليدين تيخرجوا نقيين بزاف، راه ما كانوش هكا، كانوا مكرفصين. كتخرج النتيجه زوينه بزاف، وزائد ان الوجه ديالكم تيتنقاو، اليدين ديالكم تيتنقاو وتيبان فيهم الفرق، حتى النفسيه تترتاح الصراحه، وتدي فوله وتتحس براسك كدير شي حاجه جديده. انا كنصح كل واحد ولا وحده مشى لاي عربيه اي باديه، بغى يدي فوله، بغى يسترخي، بغى يحيد هذاك لو ستريس وهذاك التعب ديال الاسبوع اولا ديال العمل، بغى يجرب تجربه جديده، يطبق هذه العمليه رغم انها مجنونه الا ان النتيجه ممتازه جدا. كنتمنى انكم تجربوها رغم انها فكره حمقى واحد شويه. كنتمنى انكم تجربوها، وخليوا لي التعليقات ديالكم والتساؤلات ديالكم، وشكرا جزيلا.